شوفي معايا هذا الفيديو هذا اختي، هذا الفيديو غيغير لك النظرة ديالك على الكوزينة. شوفي معايا البنية قداش وغتشوفي شي حداقه وشي تاويل ما عمرك شفتي بحالهم. يا ربي هذا الفيديو ما تشوفوا لا عدوزتك ولا ماماك يا اختي اللي تضلت تبوحط عليهم. شوفي تبارك الله ما شاء الله على الحداقه. ها انتم غدير حتى هما عندهم تقريبا نفس الاكلة ديالنا ولكن بطريقة مغايرة. الراس او اللحم الراس والحيمات هكا بالحمص، هما كيديروها بالبصله والهيل، راكم عارفين الاعشاب ديالهم. كما كنقول لكم دائما هاد البنت كنظن انها سواء تركيه او لا كرديه، ما عرفتش بالضبط، حيت كل واحد صراحة شنو كيقول. اللي عنده شي معلومة عليها يفيدنا، لان ما شاء الله شفت تعيت ما شاء الله تبارك الرحمن، ما شفت شي بنيه متوله بحالها. شوفوا هنا من بعد ما طاب اللحم كتحطوا فوق العيش وعاد هما قلت لكم طريقه مغايرة نهائيا لينا حنا. وعاد كدير ديك la sauce من الفوق، ما عرفت صراحة كي غتجي. اللي فايت داق هاد الاكلة يقول لنا كيف دايرة. شوفوا اللبيسه ما شاء الله الله يحفظها.